مشاهدينا الكرام، دائما في إطار مجموعة من الروبورتاجات التي نخص بها مواكبة العديد من الأنشطة التي تقدم لفائدة الجالية المغربية المقيمة ببلجيكا. اليوم نحط الرحال بمدينة بروكسل البلجيكية، حيث الحدث عرض مسرحي يأتي في إطار الدعم الذي تقدمه وزارة المغاربة المقيمين بالخارج. المسرحية تحت عنوان ذو عايند شويت شويت، التعرية قطعة قطعة، من تقديم فرقة مسرح الريف القادمة من مدينة الحسيمة. فريق إذاعة مابيل انتيغ وديري الريف دوت كوم أعدوا لحضراتكم الروبورتاج التالي، ابقوا معنا. Comme je l'ai expliqué dans mon petit mot d'introduction, je m'étais rendu à El Hussema dans le contexte du 9e festival Amazir de théâtre en l'occurrence. Et c'est comme ça que j'ai fait la connaissance de M. Nabil Belhaj, dont la pièce m'a franchement impressionné parce qu'elle dispense un message sensé, voire politique, mais aussi avec le ton de l'humour. Et donc franchement, dans ce contexte-là, et entendre les spectateurs aujourd'hui, c'était une pièce qui a rencontré d'abord son objectif, puisqu'elle participe non seulement du vivre ensemble, mais également, si j'ose dire, où il y avait des Scarbécois issus un peu de tout horizon qui ont plus qu'apprécié cette pièce, et c'est un peu mon indicateur. Et si les gens sont contents, alors je suis aussi par ailleurs doublement content. Et je suis agréablement surpris de voir effectivement, pas agréablement surpris, je trouve que ça c'est le début d'une bonne étape que le gouvernement marocain soutient cette pièce de théâtre, parce qu'il prouve au fait de dire aux gens, écoutez, la liberté n'a pas de prix. Et aujourd'hui, on voit des gens qui vous disent qu'ils sont en prison, mais on ne sait pas pourquoi ils sont en prison. Et vous savez, je l'ai déjà dit à plusieurs reprises, il n'y a pas de Maghreb, il n'y a pas de Maghreb. Il n'y a pas de Maghreb, il n'y a pas de Maghreb. Il n'y a pas de Maghreb, il n'y a pas de Maghreb. Il n'y a pas de Maghreb, il n'y a pas de Maghreb. Il n'y a pas de Maghreb, il n'y a pas de Maghreb. Et donc, فعلا كي ساعدتها يخصها تبقى كيما انا ياسني وزان نخصها درقن يخصها زفخن وقيل مش ما نيا تي الاول مره نيقني 10 مره نيا 20 مره روح الحمد لله زي وزان تقيم مسرحيه ماشي تقيم مسرحيه ماشي ما ناقصها تقيم شي حاجه للمغرب تي هذو الشنين عايشين تقيم مسرحيه خامين تعيشني وزان ني وجوجين مسرحيه هني ما نيا ما نيش شي قالوا نفوق نضحك نشط ساويني انت اي وزان ني وجوجين مسرحيه اقل غير حبس الوالدين سنتعذب اي سما سنتعذب عارفك مري تعذب ونشنين تعذب كيسن اذا الحمد لله وشنا غير الفرصه نهار نزرى منايا انتوا للمغرب يمكن زاب عني وزن الحكومه ازمن يطاول الصن ازمن يمزوغ الصن قانس قزاج مشكل يمكن استرق المسرحيه يمكن يقصدها فين الحال مصاب ندقني ولانا شي نتمنى المسرحيه تكمر مو تكمر يخفر نغشتي تكمري ولاني جاك الحق الساعه نويت دنيا ماشي نويت ولكن نجد ذاك اللقاء قيس ما نغدنا تنجي جي جي المجر الجولاي ثاني تنجي جند العرض ويس اثنين بعد كوانت العروض من ذاك جي بلجيك ان شاء الله امستردام نسيتي انه نسيو ديجن ديجن جزء مزيان زكي الثقافه نغ نير باش اني انه شرين غان الثقافه اريف غاس من غيني غاس الثقافه يلي فيني قلتي عايش داريتين غاس نايت ما سني جين ديال المجر انه خدمنا الثقافه ونصور تدتني مثلا تقدر سوطس راح سوطس امن مش زاغيت ما سويت ما حضان داك هنا فرحان ديج نشرفهم قرا يبدا نيت حسيمه وتقدر نسوطس وتي واش يسكن يقول يا ولد يسكن عاد هادوك لينو اه
الدوره هي نجم مدكرين ونجم الفنان قناص طريق الصالحين تيرات يتقن نورمالمون ماشي لي ظروف انه ديو شي شي اضطروا انه طون بلاسير كي مده 3 ايام ترينا خمس راحيه يومين يريق صحا شويه غامار شويه ماشي يتجد المليح العرض على الله سبحانه الى الجمهور يجاو باكينو العرض هو نيتين يصير ما هو اجتماعي ما هو سياسي كيش نقلب فلسفي شي حاجه يتناول يعني إيش القضية كي جات تما قضية الحرية مخص بإنساني وذان ثنيني وذان مساكن غير حبس كامل مسفهمات سواء الحرية سواء الفلسفة كوريج موت فكا زون اوف فون يجي الزو هذي قيم كوريج على حساب الاختيار سواء خلو شوان بنادم واش بنادم غاسلو شوا الصح ني غلا غاس اسقاطات سياسية أكيد غاس اسقاطات اجتماعية غاس هذي الحوايج ارتستيك فنية تصبح راني قالت المخرج يوسف العرق بي على مستوى السينوغرافي على مستوى مغدي الصفر منيني على مستوى الاخراج يعجبان غير حار بزاف نهارها نتجاوب كاين الجمهور بزاف الى تجاديش نتاع تتبع نتاع ثنيتين كي نديت نشكر بك سيتي بثوره نظن ندور شي مسرحيه نغني نغني مسرحيه ثنيتين زيخ في ناس نغني شي حاجه نغني ان شاء الله بحضور هائل للجالية المغربية القاطنة ببروكسل وبالضبط المنحدرة من مدينة الحسيمة وبالريف بصفة عامة يسدل الستار على مسرحية ثعايند شويت شويت أو التعري قطعة قطعة من بروكسل البلجيكية لكم تحية بعثة موبيل انتر تي في ودليل ريف دوت كوم كرم الطاهري وعلي الخصيمة